نجيب كاسة، أول شي بنعبيها ثلج. استني، ثلج صغير صح سوسو؟ لا ثلج صغير ولا كبير؟ لا لازم كبير. يا الله شو نعمل؟ أول شيء حط هدول. لا أول شيء ثلج. لا ولا آخر شيء الثلج؟ آخر شيء الثلج. آخر شيء؟ تقدر؟ okay بنجيب الكاسة، بنحط شو هذا؟ okay حليب مثلج. شو مثلج؟ هيك مكتوب كلاسيك المثلج. المهم حليب، يعني مثل الحليب بس يعني مثل الكابتشينو. okay اول شي كامل صح؟ هيك كله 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 كده. okay okay وسخت الدنيا الدنيا. وبعدين شو؟ بنحط نسلة. شوفوا والله بتشهي سارة صح؟ هيك. okay ضيف بعد لحاج. حلو حلو، ما عم تنزل. تمام استنوا نكتر فبينزل. okay good خلص كفي. و قبل الحليب بالثلج ولا بعد الحليب؟ okay بنحط حليب. عم تلكسني سارة. okay هاتي الشلمونة تبعيتها سارة. وين الشلمونة؟ بدك شلمونة؟ يا جماعة جربوها كثير طيبة، كثير طيبة، كثير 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 طيبة. بس شوفوا الخبيصة صارت. بحرك فيها، أنا بحب حرك بالشلمونة مشان هيك. ما أحسن معلقة تحركي. شو؟ ما أحسن معلقة تحركي. لا ليه؟ بقى لأنه هي بتفوت هيك لجوا هيك يعني، شايفة؟ okay كده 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 بنحرك منيح. بعد ما حركناها كتير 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 منيح بنعمل هيك وبنضيف الثلج. انا ما بحب احط كتير ثلج عشان اذا دابوا هالصوت. حلو الصوت صح سارة؟ okay هيك. وبعدين بنجيب الغطا من فوق. لك ييه في هاي. طب شو نسوي؟ لازم نشيلها كلها؟ okay تمام كده. وصحتين وهنا على قلبكم وقلبي.